Coucou, coucou, coucou tout le monde, salam alaikum tout le monde, coucou حبايبي, coucou mes amours, toujours نقول لكم الناس اللي تبعني اللي نحبها واللي نحبها ويحبوني ان شاء الله تكونوا بخير وعافيه ان شاء الله يا ربي. احنا ديجا اليوم aujourd'hui عندنا 4 جوغ في رمضان. فوالا ان شاء الله ديجا فاتوا 4 ايام، ان شاء الله يا ربي يكون يعدي علينا، ان شاء الله ويكون غافر الذنوب وان شاء الله يا ربي، ويكون ان شاء الله بالعافيه والصحه علينا اجمعين. توت لي musulmans وين كانت المرأة المسلمة ونساء ورجال دو بارتو. بوجوردي نبدلو شوية، جيتكم اليوم بغص بون ماسك تاع الوجه باسكو ريغارد رمضان زعما الوجه يرتاح شوية، باسكو الوجه بوركوا يرتاح شوية، مش قاعدين نماكيجو بزاف، سي با كوم تو لي جور. فوالا واحد يدير في الليل ان بو دو ماكياج سي با غراف سا اوسي، مي اون فيت كاينه ماكله المواد الغذائيه لا نورتور اللي ناكلوها تخرج على وجوهنا. Ça dépend. Par exemple, comme moi, je mange le chocolat يخرجوا لي دو بوطون. ناكل زعما حاجه مالحه بزاف تعمل لي شيوحه في وجهي، تسمى المواد الغذائيه هاي تخرج على الكور تاع العبد. جيتكم اليوم بماسك خفيف اش راح نعملوه باش الوجه تاعنا يرتاح، وان شاء الله يا ربي تستفيدوا منه. داكوغ. كاسكو جي aujourd'hui عندي نسكافيه et du miel. Nescafé et du miel avec نص كعبة de citron. Voilà. نعاود مغرف نسكافيه je mets comme ça. Voilà. هذا مليح بزاف، صافي ريش زعما يعدل لك وجهك، ديما نقولها لكم. Même temps, je fais cuire du miel. Voilà. Et نحط العصرة تاع القرص تاعي. Citron comme vous voulez، citron vert ou citron jaune، ولا اللي ما عندهاش تعمل تاع لا بوتاي، ديما نقولها لكم. ريحة النسكافيه هاو الخليط. نعاود لكم مغرف نسكافيه، مغرف عسل، وعصرة قرص. القرص نتوما اللي عندكم. ديما نقول لكم كي تبداو القماش تاعكم يا تمسحوا وجوهكم افيك لوسيون ولا افيك ما ورد، لوسيون وما ورد. aujourd'hui j'utilise ça بيودرما، ونعتو لكم المره اللي فاتت و اكسبليتي لكم. هذا زعما حاجه ملاحه تاني وسي بزاف. فوالا فوالا يتمسح الوجه قبل ما ديري طون قماج ولا طون ماسك ولا اللي تحبيه. اذا ما كانش خلاها قطنه كيما هكا بما دافي دولو تياد تعملها وتمسحي وجهك. ابخي تو في طون تروك طون ماسك ولا قماج ولا اللي تحبيه انتي. فوالا ابخي بعد ما مسحت وجهي مليح، ابخي تو في راني درت الميلانج تاعي وسي. toujours ça dépend le pinceau. سما هذا يليق تاع aujourd'hui. voilà et te fais ta masque. ريحة النسكافيه ماما قلت لكم الوجه يرتاح منه. باردون.
يجا بدا يشيح. تبليكي بيان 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 وتخليه بعد ما شاح الماسك تاعي ها بدا يشيح هكا والوجه تاعي بدا يتحبك. توجور انا نغسلو افيك لوسيون او ديما نقول لكم ولو دروز ولا يعني نتوما نمسحو توجور افيك بيودرما. باسكو لا كولور تاع القهوه دوك كي نزيد نمسح بعدا اي ابخي نغسل وجهي سي كلير. باسكو لا كولور تاع القهوه تخلي لا كولور مارون مي كاينه غوغا. فوالا غسلت وجهي بالصا سيون هذا اللي نعطيو لكم المره اللي فاتت غسلته. فوالا لو ريزولتا روغاردي. فوالا نصحها في وجهي تحبك هكا. اي ابخي تعملي انتي واش عندك. باغ اكزومبل اليوم حنستعمل جي سيروم فيجيتال ايف روشي. فوالا ايف روشي وسي جيم سا. المره الجايه نحكي لكم على ايف روشي ان شاء الله. وهي كاين برشا ناس قالوا لي عليهم بربي ان شاء الله نحكي لكم ميم على كارت. فوالا مليح ياسر دامو غادي تعملوه مره في السمان. هذا اون فوا باغ سيمين روعه. المره الجايه ان شاء الله كل شاك سيمين نعطوا لكم هكا حوايج هكا باش ما توصل العيد ان شاء الله نلقاو وجهنا زعما حاجه مليحه. فوالا دركا كملت وجهي نعطي لكم وجهي بعد ما غسلتو كلشي هاو كيف ما جربوها وتقولوا لي توجور. دركا نروح نعمل معاكم aujourd'hui à la cuisine je fais un dessert avec vous. À tout à l'heure. فوالا جيتكم لا كويزين كما في لا كويزين aujourd'hui قلت لكم نقسم معاكم اليوم حاجه خفيفه. اليوم راح نعمل معاكم ان ديسير. عندي دي بوم. فوالا دي بوم قشرتهم وفرغتهم من الداخل. فوالا ودوك نعطيلكم كيفاه درتها. هاي اون بوم هاديا ابخي نخليها بور جوتيليز نقشرها هكا بشويه باه ندير بها الخطا تاعها اون ديري غارنيتور هكا. الفايده مش في الماكله الواحد كي هاو الخطا الواحد كي يعمل لا غارنيتور ويكمل تما وين تحلى زعما الماكله. هذه هاي التفاحه تاعي قشرتها جاني قشرت الاولين وبعديكا ها هي دوك نفرخها قدامكم. تفرغيها من داخل الكل. فوالا ها فوالا وهاني فرغتها. هي بخي خليت هذا باش قلت لكم نكمل به الواحد نزيد نحي القشره من هنا. ودرت ان سيرو لا وقاعد يطيب في العصره سي ريان. درت 3 كويير دو سكر وفنجان ماء. واش نزيد نحط فيه قدامكم نحط فيه شويه قرفه. فوالا وحطيت فيه ان سيترون. ثلاثه مغارف سكر وفنجان ماء. فوالا ابخي واش ندير نحط شويه على لوغو برك. انا نحب العود قرنفل بزاف.
نحطهم يطيبوا لي في الماء. ها فوالا، ما تكتروش، اللي يحب ما يكترش ما يكترش، زوز كعبات هكا باش يمدلنا لو غو. فوالا الخطا ما كلاه طيبوه باسكو تري امبورطون سي سا، باسكو كون نطيبو الخطا يزيد فيساع، باسكو التفاح ما فيش روح، فيساع يهود ما يعطيناش لا غارنيتور. فوالا ابخي باش نحشيهم واش وجدت انا، دوك نعدلكم واش وجدت باش نحشيهم. وحده نحشيها بالفخوي، وحده نديرها باللوز. هم قاعدين يطيبوا. فوالا هنا عندي كعبه فريز، فريز اي فرامبواز، اي جي سا الجلوكوز هذا سي دو فريز اوسي. فوالا هذا باش نستعملهم هنا. بالنسبه للوز تاعي، وي للوز، لوز en poudre, je mets une cuillère de sucre, c'est pas trop parce que déjà تفاح حلو وطاب في السكر والواحد صافي سي ترو un peu ما ورد ما زهر باردون. et après نقطع لي فريز تاعي. ولا اللي تحب، انا ندير حبيت لي فريز فرامبواز يعني يجيو طعم روعه. فوالا فرامبواز ديجا صغيره اللي ما كلها تقطعوها. واش ندير لهم؟ عطاو ريحه تهب لي بون يطيبوا، سورتو بالطعمه تاع العود قرنفل. دركا نحط لي فريز تاعي وفرامبواز ونحط فيهم شويه جلوكوز. سا جلوكوز جو كخوا فريز فوالا توجور. ونحط ان بو دو سكر بركا ان بتي بو جوست على الحموضه بركا سي با ترو. ونمعس الحليب تاعي. خليتي تاع لي فريز الحشو، عملت فريز فرامبواز ان بو دو جلوكوز دو فريز، ولا عملت اللوز مع شويه السكر وما زهر. بعد ما طابوا لي بوم تاعي فوالا غندخلهم الطياب تو، ما تخليوهمش باسكو في ساعه باسكو ما فيهمش روح. بدركا قلت لكم درت حشوه تاع اللوز والسكر والزهر، ريحتها متهبل مع القرفه والعود قرنفل تو. فوالا et après نعمل لي فramboises تاعي et les fraises avec درتهم avec du glucose هذاك تاعهم دو فريز، ونديرهم اوسي نحشي بهم الكعبه تاعي. Je fais deux. حشيتهم framboise et fraise
et les autres avec des amandes. فوالا حبايبي، فوالا ميزامور، كملت مون ديسير. نحطو يبرد ولا نخليه هكا في بلاصة تكون باردة، يعني بعديكا نقسمهم وما تاكلوهم بالصحة. جربوهم ان شاء الله ويعجبوكم. ريحتهم تشهي والله، ريحتهم تخو بون، باسكو موا جيم تخو لي فخوي. ان شاء الله يا ربي تعجبكم وتجربوها. نقول لكم صحة بعد فطوركم، ان شاء الله تاكلوا بالصحة والعافية، ان شاء الله يا رب يتقبل منا ومنكم. وان شاء الله الناس اللي تبع فيا هنا او المون جروب في لي لايف تو، با ا سو سوار. صحة فطوركم، جو تامبراس تو الموند.